تشاو تشاو البنات، السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير كي ديما. اليوم جبت لكم واحد لا غوسيت ديال الفليليسات معمرين بالكركاع والكونفيتير. نتمنى تكونوا على اعجابكم، وغادي نبداو دابا نوريكم المقادير اللي غادي نحتاجو. فوالا، عندنا هنايا 500 غرام ديال لافارين، عندنا هنا بيضه، عندنا القشيرة ديال ليمونة، عندنا 80 غرام ديال سنيدة، عندنا 60 غرام ديال الزيت العادي، عندنا 10 غرام ديال الخميرة ديال الخبز، وعندنا هنايا 250 غرام ديال حليب يكون دافي، عندنا فانيلا، و بوغ لا ديكوراسيون عندنا الكركاع والكونفيتير. فوالا، هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو. ندوزو دابا ان شاء الله للتحضير. اول حاجه غنديرو البنات، غنمشيو نشعلو على الحليب، غير يدفى غير واحد شويه باش ممكن نقدروا نعجنو. بسم الله. فوالا، ندفيه واحد شويه. فوالا، دابا البنات اول حاجه غادي نديرو هو الحليب ديالنا دفى، دونك غادي نمشيو نخويو فيه 10 غرام ديال الخميره ديال الخبز، وغادي نخليوه يذوب. نزيدو عليها هذاك الحليب اللي فيه الخميره. فوالا، غادي نزيدو السنيده كيف ما قلت لكم، عندنا واحد 80 غرام. غادي نزيد فانيلا، باش يجينا لذيذ. فوالا، غادي نزيد 60 غرام ديال الزيت العادي. فوالا، دابا غادي نخلط مزيان. وغادي نبدا نجمع ونخلط باش نبداو نعجنو مزيان. انا غادي نجمعو بحال هكا تيجمع ليا. فوالا البنات، دابا غادي نمشي ناخذ لافارين، غادي نخوي شويه فين غادي نسرح لاباط ديالي، وغادي نمشيو نجمعوها. نجمعو كلشي. كتجي رطبه وهشيشه بزاف. وانا غنمشي هي كتجينا رطبه، غتبقاو تزيدوا لافارين غير القياس اللي غادي يجمع ليكم فيه، يعني ما غتبقاش كتلصق وصافي. عجنوها مزيان باش تولي ليس.
نخليكم ديما يعني قد ما دلكتوها يعني كتجي لاباط زوينه. اي حاجه كتبغي شويه ديال الخدمه. فوالا هاي تجمعات، غنمشيو نغطيوها باش نخليوها ترتاح. فوالا البنات، هي العجينه ديالنا يعني لاباط ديالنا هي واجده. دابا غادي نخليوها تخمم ساعتين ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله باش نوريك الطريقه ديال التحضير. اتو تسويت. فوالا البنات، دابا هي العجينه ديالي غتكون خمات مزيان. غادي نمشيو باش نقادو الفليليسات ديالنا. ها مانيت هنايا. يلا بسم الله. فوالا غادي ندهن شويه هنا بلافارين. دابا البنات غادي نقسموها على جوج، باش نقدروا نخدموها اكثر. غادي نخليوها شويه يعني تكون فيها شي سنتيم، ما ترقوش. صافي البنات، هاي طلقات كما كتشوفوا معايا، خليتها يعني سنتيم. دابا غادي نمشيو ناخدو. ايوا البنات، بعد ما سرحت غادي نمشيو ناخدو بحال هذا، وغادي نبداو نقطعو بحال هاد الطريقه. وغادي نوريكم كيفاش غادي نخدمو الفليليسات. غادي ناخدو شي موس، الى عندكم الموس تاع الحلوى، ما عندكمش هذا مزيان. نوريكم. فوالا غادي ناخدو الموس، غادي نديرو واحد الفليحات يكونوا دايرين على هذا الشكل هذا. يعني يكونوا دايرين ولكن يوصلوا حتى للوسط فقط. هكا نديرو نفس الشكل في الجهه الاخرى. هكا انا البنات كنفضل تحطوها نيشان فوق اللاطه، واللاطه تكون مفرشه بالبابي سولفوريزي باش من بعد ما تلصقش لينا. المهم انا دابا غادي نوريكم هذه، ومن بعد انا الاخرين غادي نخدم عليهم نيشان فوق اللاطه. دونك درنا هاد جوج بحال هكا، قطعنا يعني هاد البلاصه باقا لينا مسدوده كما كتشوفوا. اوكي غادي ناخذ هكا، غادي نديرو جوج فليحات من هنا
ومن هنا بحال هكا. الا نتوما عندكم الموس ديال الحلوى تقدروا تستعملوه، انا ما عنديش، غادي نستعمل موس عادي بالمقلوب ماشي مشكل. غادي نديرو فليحات على النص على هذا الشكل هذا، غادي ندورها وغادي ندير نفس الحاجه على الاخر. وغادي نجيبوها للوسط بحال هكا كما كتشوفوا البنات، هكا يعني نفلحها من ومن. اوكي دابا البنات غادي نشدو ليه الجنب اليمين وغادي نديرو في الجنب اليسار على هذا الشكل، وغادي نمشي نورك هكا على القناة. غادي نشد الجنب اليمين وغادي نديرو على الجنب اليسار على الجنب اليمين، يعني في العكس، وغادي نورك كذلك على القناة بحال هكا كما كتشوفوا، باش يبقى مع بعضياتو على هذا الشكل هذا. شفتوا؟ انا غادي نوريكم بحال هكا، غادي نوريكم هنا باش يبقى مسدود مع بعضه. ودابا غادي نمشيو نجرو القناة، انا غنوريكم دابا البنات. غادي نمشيو نجرو الفويم ديال الفليليس، وهذا غادي يكون الجهه التحتانيه ديالو. دونك غادي نديرو بحال هكا، غادي نجرو القدامي، غادي نقنتوه على هذا الشكل هذا، غادي نقنتوه وبصبعنا غادي نوركو في الوسط بحال هكا. هنا غادي نخشيو واحد الكوره ديال الشوكولا بحال هادي، غنمشيو نديرو ليها العين، وهاد الجهه اللورانيه غادي نطولوها على هاد الشكل هذا هكا. البنات طولوها بصبعكم شويه باش ما تقطعش. غادي نمشيو ناخذوا موس وغادي نقسموها في الوسط بحال هكا. غادي نديرو لها واحد الفليحه، انا غادي نوريكم بحال هكا. دابا غادي نصيبوها بصبيعاتنا، انا كنربعها من القنت بحال هكا، وكذلك في الجهه الاخرى. فوالا ديما طولوا البنات الفويم باش يجي زوين. فوالا دابا البنات غادي ناخذ الكونفيتير وغادي نديرو الوسط بحال هكا. فوالا غادي ناخذ الكركاح وغادي نديرها في الوسط. اي فوالا ها هو الفليليس ديالنا واجد، انا غادي نوريه لكم. فوالا هذا هو الشكل اللي كيجي. فوالا البنات كيجيو على هذا الشكل. ديما طولوا هاد القناة وربعوهم من هاد القنت بحال هكا بحال هكا. هنايا ديما طولوا الفيم باش يجي طويل، وهنا كتوركو
شويه باش كتجي هذيك الشكل ديال العين. غادي الباقي ونعاودو نتلاقاو باش نشوفو الشكل النهائي. دابا غادي ندهنهم بدرت بيضه مع شويه ديال الحليب، غادي نمشيو ندهنوهم وغادي نخشيهم في الفران واحد 20 دقيقه ونعاودو نجبدوهم باش نشوفو الشكل النهائي ان شاء الله. فوالا البنات، هذا هو الشكل ديالهم كما كتشوفوا. الفليليسات هما واجدين. غادي نمشيو ندخلوهم الفران واحد 20 دقيقه وغادي نعاودو نتلاقاو باش نوريكم كيفاش في الفران. نخليهم يرتاحوا واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، و لي بريمير مينوت ديال الفران جبدوهم وقادوهم قبل ما يخمروا باش يبقاو على داك الشكل. ايوا كما كتشوفوا البنات بعد ما خرجوا من الفران، فوالا هادو هما الشكل ديالهم. كيجيو فريمون زويونين، يعني مينيون حلوين، وبداك الزين ديال الكركاع و لا بريونتي ديال الكونفيتير، والمنظر كيجي مزيون بزاف. وانا درت لهم د لا ديكوراسيون. فوالا شوف كيجيو غزالين وريحتهم زوينه بزاف، يعني بحال ريحه ديال البينه. فوالا كما كتشوفوا. هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى حتى هاد لا غوسيت تكون عجباتكم. كنبغي انا شويه نغير شكالات. نتلاقاو ان شاء الله المره الجايه بغوسيت جديده. كنموت عليكم كي ديما، وشكرا بزاف. على بروشين. تشاو تشاو. ايوا كما كتشوفوا البنات بعد ما خرجوا من الفران، فوالا هادو هما الشكل ديالهم. كيجيو فريمون زويونين، يعني مينيون حلوين، وبداك الزين ديال الكركاع و لا بريونتي ديال الكونفيتير، والمنظر كيجي مزيان.